دونك الدراري ما تنساوش خليونا واحد ابونيف ولا شي كومونتير مفهمتوش شي حاجه. وبالنسبه للكل غادي تلقاو كما قلت لكم اي حاجه كتلقاوها في لاباج. بالنسبه اللي باغي الكتوبه ديال كيتال ولا سميت الاخر، سميت هذاك الزعف الاخر، كيتال وكازو كلود كوينتانوجي، راهم كاينين مسكانين في الجروب اللي هو بين ساينس. دونك نعاود نكتبها باش اللي مخبروش اللي بغى يتيليشارجيهم يطلبهم غير في لاباج. هذه هي لاباج، كتكتب هكا بين ساينس، اولا في الجروب اللي حتى هو بين ساينس جروب. كتبوا غير بين ساينس جروب، غادي يعطيكم جروب. تلقاو في الارشيف تلقاو كيتال، تلقاو كازو ديال التمارن زوين، هذا بالنسبه للناس ديال الفيزيك دي ماتيريو. تلقاو اشكروف وميرمين. تلقاو كلود كانتونجي. دونك تلقاو ميكانيك كوانتيك طوم واحد، طوم واحد طوم واحد ديال الكوانتيك. دونك هادشي كامل تلقاوه غير في الجروب والباج. رجعوا دابا للدرس. دونك ندوز دابا بعد ما هضرنا على البراغ، يعني الفورميلاسيون ديال البراغ اللي قلنا كيعتبر بان الكريستال مكون من دي بلون اتوميك، من دي بلون ماشي دي زاتوم مي دي بلون. وهاد لي بلون اي سون سومي ريفليشيسون، وخدم بلوبتيك فيزيك وعطاتو هذيك لا لوا دو براغ اللي هو لا لوا صحيح. انا نشوفوا لاوي شنو غادي يعتبر لي. دونك في هاد لا فورميلاسيون ديال لاوي غادي يعتبر بان الكريستال il est composé d'objets microscopiques، يعني composé من دي اتوم. هاد لي اتوم ils sont placés sur des sites R d'un réseau de brevets. دونك هنا هذا غادي يخدم يعتبر بان الريزو دو برافي كما قلنا شاك بوين شاك نو في الريزو دو برافي الى اسوسيت ليها اون باز غادي تعطيني ستركتور كريستالين. دونك هاد لي بوين ولا هاد لي زاتوم هما اللي كيعطيوني ديفراكسيون. Donc des pics Hughes sont observés seulement dans une direction et pour des lignes gordantes pour lesquelles les rayons diffusés par tous les points du réseau interfèrent de manière constructive. Ok. دونك هادشي اللي قلت لكم هنايا. دونك غنديرو هاد الرسم هذا. دونك شنو غادي يعتبر دابا هاد لاوي. دونك يكون عندي مثلا ناخدو بحال هما، نبعدو شويه لهيه. دونك هذا عندي واحد لوغيون كاركتيريزي بواحد كا غادي يضرب في هذا وغادي يكمل. عندي واحد لوغيو هنايا كاركتيريزي بار كا غادي يضرب وغادي يكمل هنايا. دونك هادو بيان سور خصهم يكونوا باراليل. دونك هنا عندي كا كا هادي، وهنا عندي كا بريم، هنا عندي كا بريم. سيبوزي بان عنده نفس كيضرب نفس كا بريم، يعني نفس الفيكتور. دونك هنا مبين شويه. دونك كنخدم غير على هاد، خصني نورمالمون ندير هاد لي بلون خصهم يكونوا شويه باراليل. ندير غير لي بلون يكونوا شويه باراليل باش تبان لكم بلون باراليل وغادي يدورو بشي حاجه باراليل. اوكي. دونك كيما قلت غادي يجي بكا، هذا غادي يجي بكا، غيدورو بكا بريم وغادي يدورو بكا بريم. هادي هي الفيكتور طونط. دونك شنو كتلاحظوا، نزيد نكبر هادي، نزيد نكبر هادي شويه الفوق. دونك ها هو تخيلوا معايا راني جاي هكا في هذا البلون. هذا انا بقيت غادي في هذا البلون، فاش نوصل لهنا هذا غادي يدور، يعني هذا غادي يكمل. يعني قلوا لي هذه المسافه هذه اللي بقات شايطه، هذه بقات شايطه. غنشوفوا عاوتاني هذا فوقاش غادي يكملوا في نفس بجوجهم في نفس في دقه واحده، انطلاقا من هذه الجهه. يعني من هذه الجهه هذا هو هذا، يعني في هذه الجهه هنا كاين واحد الروتار، هذا هو الروتار ريال. دونك هذه هي ديفيرونس دو شوما اوبتيك، يعني هذا هو الروتار دلتا. دونك الا بغيت دلتا كنعرفوا بان فين هي تيتا. دونك انا خصني نديفيني تيتا. جو بونس غادي نديفيني تيتا انطلاقا من هاد كنسمي هذه هي ار. اوكي. دونك الا بغيت هاد المسافه هذه شنو هي الاسقاط ديال ار على كا. واني خصني نختار نشوفوا شي سونس بوزيتيف. دونك يمكن لي نختار هذا هو السونس بوزيتيف، او نعتبر من هنا لهنا هي ار، نعتبر من هنا لهنا هي ار. اوكي. هذه هي ار، يعني هذا هو السنتر او.
دونك شنو هي هاد المسافه هادي؟ هاد المسافه الاولى شنو هي ديك دلتا، وهادي دلتا بريم. دونك شنو هي دلتا؟ هي الاسقاط ديال ار على ك. ولكن هنا خصني نعتبر واحد الفيكتور يونيتير، نعتبر واحد الفيكتور يونيتير يو. شنو هي الفيكتور يونيتير؟ كي راه تكون هي يو ك على الموديل ديال ك. هذا هو الديفينيسيون ديال الفيكتور يونيتير غادي مع ك. اوكي دونك انا خصني ندير ار على الفيكتور يونيتير ديال ك اللي هي ك على ك. وشنو هي غاما بريم؟ غاما بريم هنا نعتبر عاوتاني عندي يو بريم ار. شنو هي الاسقاط ديال ار على هاد يو بريم؟ نعتبر يو بريم هي هادي. شنو هي يو بريم عاوتاني باغ ديفينيسيون؟ هي الفيكتور يونيتير اللي غاديه مع ك بريم. شنو كتلاحظوا بعدا هنايا؟ ار درت الاسقاط ديالها على هاد يو تجيني واحد الناقص، دونك هي واحد الناقص ار ك بريم على ك بريم. اوكي دونك دلتا اللي هو دلتا نسمي هذا بريم، نسمي هذا دو بريم، دونك اللي هو الديفيرونس دو شومان اوبتيك. دونك كتكون هي ار الى اعتبرت بان ديفيزيون اللي هي الاستيك. شنو معنات الاستيك؟ يعني ك كتساوي ك بريم، يعني بجوجهم كيدوروا بنفس. واخا مثلا عندي واحد لوند، واحد الفوتون كيضرب في هذه، واخا كيضرب في هذه ما كيفقدش الانرجي، كيبقى بنفس الانرجي، يعني كيضرب بنفس ك. اوكي دونك ك كتساوي ك بريم، دونك تجيني ار على ك، تجيني ك او موديل ماشي اون فيكتور، تجيني ك ناقص ك بريم. دونك هذه هي لا ديفيرونس دو شومان اوبتيك. ها لقيت لا ديفيرونس دو شومان اوبتيك في لاوي. دونك هنايا ما عرفتش باين هنا افيك ك هي دو بي سور لامدا ان. دونك هنا سموه ان، سموه هاد الفيكتور اللي غاديه مع لوند انسيدون سموها ان، والفيكتور اللي غاديه مع لوند الاخرى سموها ان بريم، لوند ريفليشيسونت سموها ان بريم. وهذا هو ك. دونك كتجيهم واعتبروا تيتا هي المسافه ما بين ار ولوند انسيدون. اوكي هذه هي تيتا. تيتا بريم هي المسافه ما بين ار ولوند ريفليشي. دونك غنخدموا بتيتا وتيتا بريم، ماشي مشكل، نطيحوا في نفس الواد براك، هذا هو اللي كيهمنا. دونك شنو كتلاحظوا؟ كما قلت لكم دلتا كتساوي دي كوس تيتا بلس دي كوس تيتا بريم اللي هي دي ان موان ان بريم. دونك كما قلت لكم باش يكون كونستريكتيف خصها تكون هاد البرودوي سكالير خصو يكون كيساوي ام لامدا. ولا عوضت ان بكا، دونك هنا راه ان راه هي الفيكتور يونيتير، انا سميتها يو هما سموها ان. الا عوضت ان بكا خصني نضرب في واحد دو بي هنا، حيت ان ك هي دو بي سور لامدا ان، وتمشي للامدا هاد لامدا هادي. ما عرفتش واش فهمتوا هاد القضيه هادي. نعاود غير نرسمها، بانت لي ما رسموش مزيان. ندير لك كيما داروا لها هما هكا، وداروا هكا نيشان. عاوتاني لاطوم الثانيه اعتبروها هكا، كملوا نيشان. دونك حيت هادو راه مهمين الدراري علاه كنركز عليهم. دونك هنا قلت لكم نسمي يو هي الفيكتور يونيتير اللي جايه معاك، نفسها هذه هي يو جايه معاك. هنا عندي واحد لاطوم الاولى، وهنا عندي لاطوم الثانيه. هادشي راه ديجا شفتو الدراري في ديجا شفنا كي كدير تحسب الديفيرونس دو شومان اوبتيك. دونك الا بغيت نلقى الشومان اوبتيك شنو كنا كنديرو؟ ها انت جاي من لهنا كتحط يديك مثلا كتبقى غادي هابط، مثلا هذه هي البوين من لهنا باش بديتي، من هنا باش بديت هنا كتبقى غادي وهنا هابط. فاش كنوصل لهنا هذا كيدور، يعني هذا راه بقى كامل، يعني فوقاش دار هذا كندير الاسقاط العمودي. هذا البوين عندي كندير الاسقاط العمودي هنايا. دابا فين عندي الروطار؟ عندي هذا ما داخلش هنا، كانوا متشابهين في هذا ليسباس. هذا هنا راه كانوا متشابهين، مي هذا كمل فوقاش غادي يخرجوا عاوتاني متشابهين، غيبقى غادي عاوتاني ندير الاسقاط هنايا حتى نوصل لهنا. دونك هذا عاوتاني هذا راه كيشبه لهذا، يعني فين عندي الروطار هو هذا، نسميه غاما وغاما دو بريم. اوكي نسمي هذه كما قلت لكم سميوها نتوما ار ولا سميوها دي ار، وسمي هذه هي تيتا، جو بونس سميوها هذه هي تيتا بريم. نورمالمون غادي تكون بحال مي سو ديزون تيتا بريم غادي تكون بدله ماشي مشكل. دونك سميوها تيتا بريم. اوكي دونك الا بغيت هاد المسافه هذه اللي هي دلتا دو بريم شنو هي؟ كدير ار هي ار. الا لاحظتوا هاد المسافه راه هي الاسقاط ديال ار على هاد المحور هذا.
هي المسقط ديال ار، وكندير كي كندير الاسقاط ديال المتجهه على واحد ما كندير ار في المتجهه الوحيديه ديال هذا المحور هذا اللي هي يو، ار يو. ولا بغيت دلتا بريم اللي هي هذه هي ار يو بريم. وشنو هي يو؟ هي المتجهه الوحيديه ديال من ديال كا. يعني الا بغيت نديفيني يو انطلاقا من كا قلنا كنديرو كا مقسوم على الموديل ديال هذه الديفينيسيون ديال المتجهه الوحيديه، و يو بريم هي كا بريم على الموديل ديال كا بريم. دونك كتجيني هي ار كا على الموديل كا، وهنايا تجيني ار كا بريم على الموديل ديال كا بريم. متفقين الدراري؟ دونك الا بغيت غاما اللي هو لا سوم غاما بريم زائد غاما بريم تجيني ار على، هنا ما تنساوش عندي واحد الناقص حيت هنا راه ار راه العكس ديالها، انا نسيت هذه فاش ندير الاسقاط ديال هذا المتجه على هذا المحور هذا اللي غادي في هذا الاتجاه. شنو هو الاسقاط؟ قلنا كناخذ هذا البوان هذا هو الاسقاط ديالها. وشنو الاسقاط ديال الراس؟ هو هذا، يعني الاتجاه ديال الاسقاط يكون هكا عكس اي. دونك خصني ندير هنا واحد الناقص الدراري. دونك تجيني ار على كا الموديل ديال كا عامل كا ناقص كا بريم. هاد كا ناقص كا بريم يمكن لكم نتوما ديروا كا بريم ناقص كا على حساب لو شوا ديال الاخر. كما قلت لكم بويسك كنعتبر بان ديفيجن اللي هي الاستيك، يعني كا كتساوي كا بريم اون موديول ماشي اون فيكتور. الفيكتور راه ما عندهمش نفس الفيكتور بيان سور، على هنا عملت بها اوكي. وكا يمكن لكم تعوضها هي دو بي سور لاندا. دونك دو بي سور لاندا وطيحوا في هذه العلاقه هذه فين هي دو بي سور لاندا. وقلنا فوقاش يكون ديفيرونس دو شومان اوبتيك، يعني كتكون عندي فوقاش كيكون عندي شنو كتسمى انترفيرونس اللي هي كونستركتيف، الا كانت لاني كتساوي ال لاندا. يعني هاد الشيء ار على الموديل ديال كا كا ناقص كا بريم خصو يكون كيساوي لي ال لاندا. اوكي هنايا ما تنساش متجهه هادي وهادي متجهه. اوكي دونك هادشي اللي كاين الدراري. اوكي وفي الاخر تعوضوا كا كما قلت لكم بالقيمه ديالها، وغادي تطيحوا في هاد الحاله هادي. دونك هذه هي العلاقه اللي مهمه كاع هنايا. كما قلت لكم هنايا باش دوز من ان لكا راه عوض كا. ما نساوش ان كا هي دو بي سور لاندا، ما نساوش هنا راه كا هاد كا هادي راه هي دو بي سور لاندا. يعني نضربوا هادي باش ما تقوليش ما كتبتهاش كامله. دونك تجيك هي دو بي سور لاندا. هنا راه شنو كندير هنا راه ال لاندا. دونك دو بي سور لاندا هما خدموا بالان. دونك تجيني دو هاد كا قلنا هي دو بي سور لاندا نجيبها ليها تجيني ان لاندا كتساوي ار كا ناقص كا بريم. هاد لاندا تمشي مع هاد لاندا تجيني دو بي ان كتساوي ني ار كا ناقص كا بريم. دونك ار كا ناقص كا بريم خصها تكون كتساوي دو بي ان ولا دو بي ام افيك ان est un nombre اللي هو اونتيي. ولا درت ليكسبونونسيال اي ديال هادشي، دونك الا خديتي هادشي ودرتي ليكسبونونسيال اي درت اكسبونونسيال ديال اي ار كا ناقص كا بريم اللي هي جي. دونك ما تنساوش بان كا و كا بريم راه كينسميو الريزو ريسيبروك، يعني يمكن لي نعوضهم بواحد جي اوكي، حيت قلنا لي فيكتور ديال الريزو ريسيبروك كنا سميناهم جي. وبويسك هاد ار كتلي جوج نقاط في لو ريزو ديريكت، يعني راه هي غرونتير، يعني هي راه فيكتور ديال الريزو ديريكت. يعني يمكن لي نعوض هاد ار وهاد دلتا كا. دونك يمكن لي ندير هنا دلتا كا هادي كتساوي ليكسبونونسيال ديال اي دو بي ان. وشنو هي ليكسبونونسيال ديال اي دو بي ان؟ هي واحد. دونك اكسبونونسيال ديال ار جي خصها تكون كتساوي واحد. دونك شنو كتلاحظوا؟ الا كانت عندي هاد لا كونديسيون هادي كتكون عندي اون تاج دو ديفراكسيون. دونك انا انطلقت من هاد لا كونديسيون هادي اللي هي الواد براك. دونك هادي راه هو الواد براك غير مخبي في هذيك السينوس تيتا وهذاك التخربيق تحت في هاد لا ريلاسيون ما بين لي فيكتور ديال الريزو ديريكت و الريزو ريسيبروك. هذا هو اللي كيهمني انا. دونك هادي هي لا كونديسيون دو ديفراكسيون دابا. دونك لو فيكتور كا بريم كما قلت لكم est un vecteur de réseau réciproque.
Donc il existe un vecteur G' ou la G ديال la réciproque tel que G' ou la G كتساوي K ناقص K'، يعني الا قلبت ندير هنا واحد الموا بحال نورمالمون بحال G بحال موان G'، حيت بجوجهم كينتميو للغيزو ريسيبروك. OK. Donc ce qui donne delta K est égal à G. Donc dans une telle réflexion, l'échantillon cristalline recule avec une quantité de mouvement moins H bar G. يعني فاش كندير هذيك فاش كندير ديفراكسيون غي اكس باغ لي ريون اكس، شنو كيوقع للوريزون؟ حيت ما نساوش بان لوريون اكس راه عنده اون كونتيتي دو موفمون، يعني غادي يحرك لك بحال اللي غادي يحرك لك الكريستال ديالك، واخا هو ما باينش مي غادي يعطيك واحد لامبولسيون للكريستال ديالك. هذيك الكونتيتي دو موفمون اولا لامبولسيون ديال الكريستال ماشي هذا هي ناقص اش بار جي او ناقص اش بار دلتا كا. ce qui permet à la quantité de mouvement total. La quantité de mouvement total هي h bar k prime. Donc هذه يمكن لي نجبدها غير من لا ريلاسيون فيكتوريال، يعني كندير k و k prime au g du système cristal plus phonon، وهذيك الفيبراسيون ديال الكريستال يعني اللي درتها ليه هاد الجي هادي كنسميها هي غادي ندخل الفوت هنا كريستال بلس فوتون ماشي فورم، زعما هضرنا على الفيبراسيون ديالها. هادي غير ترانسلاسيون بحال اللي قلتي دار لها واحد لامبولسيون ولا لا كونتيتي دو موفمون. اوكي دونك هادي كتسمى لا كونسيرفاسيون ديال لينيرجي في الكريستال دو ريستي ايغال ا اش بار كا. دونك هادشي كيساوي اش بار كا، يعني درت اش بار يعني ديال كا كتساوي جي هي هادي، يعني ضربت هادي في اش بار هنا في اش بار، كنعرفوا بان اش بار في ان كونتيتي في لامبولسيون ولا في كا راه اون انرجي عندها شي علاقه بالانرجي. اوكي دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي غنهضروا على ليكيفالونس ديال فورمولاسيون ديال البراغ وفالوي، شنو هي لا ريلاسيون بيناتهم، علاش بجوجهم صحاحين.